احسن من بدالي ذوب سكر ولاذي وخدم بدالي ساطع عنك الهلالي استغفري يا بنتي ام العشاشي عقولت اني من عبيد الموالي عبيد الرب سيد المخالي ومن مجرى يا بنت ما أدي أحوالي أنا خلف يا بنت أنا خلف يا بنت أنا خلف يا بنت ونشفت الريح حمايهن ونصار فيهن جفاني يا بنت حمايهن وتخضع على أسبع الرجال يا كسبكم منا أبكار صعافيك ويا كسبنا شمط اللحام والعيال أنا جاركم حسن بن رباح جيت أسجدلوني أنت رفيق الفارس خلف؟ الله الله أنا ماني برفيقة بس إلا أخوه بعد حي الله محيسن الله يحييك محيسن أنا لي عندك حاجة يا محيسن شريبة لو تبي روحي بعد تسلم روحي بس لا تروح بريد ترى حاجتي ما هي منك اريد التقي بخلف خلف ايه تقدر تروح له وتعلمه وبطلبي له يا روح اقول له بس ما قلتي لي وش تريدين منه روح وقول له سعد هوتك وتريد تشوف ان شاء الله بكره اروح له واقول له خلي يلاقيني هان على عين الماء عقب 3 أيام صار سلم عليك محيسن اللي صار يظل بيننا صار بيظل بيننا اللي بغيته ما هو يمي أشوف عينه على غيره
أمس أتكلم معها عنها وقال لي إن كانك هويانها رح علمها ولا تهاب، لكن طلعت تدور عليها. علامك يا ولادي، ليه تهجس لحالك؟ رحت عين الماء علشان اشرب، لكني عاودت عطشان يا يمه. ايه، ومن هي هذه اللي رجعتك عن عين الماء عطشان؟ بنت مزيونه يا يمه، ظنيت حالي اقدر اصلها، لكن لقيتها تعشق خلف على الصيت بس. وش اسمها؟ اسمها سعدة بنت خشمان. وانت الحين زعلان لانها تعشق خلف على صيته؟ لا يا ما ماني بزعلان، لكني تفاجأت من الشيء اللي طلبته مني. تبيني اروح اعلمه وتبي تشوفه وانا البارح عنده. وش علي يا يما؟ وش عليه؟ روح وقل له عنها، عسى الله تكون من نصيبه ويصير بينهم الوفق. وشلون يصير بينه وفق يا أمه؟ وهم حتى عزا جده ما حضروه، لكن أنا بروح له لأني وعدتها. أعواف يا نوف. يا هلا والله، يا هلا. محيش المعاود؟ إيه بالله رجع، لكنه عاود مرة ثانية عند خلف. ليه؟ بي ناس بالعرب ودهم يتعرفوا على خلف، ويوم اندروا ان محيسن رفيق له اطلبوا منه يعلمه عنهم. ناس؟ من هم الناس؟ وانا وش دريني من هم الناس؟ كان ودك تعرف بس يا لولدك حين يعاود. لا، ما ظنش ما تعرفي. علميني بهم. ابنية هويانا خلف على السمعة، وحين درت ان محيسن رفيق له شافته على عين الماء وطلبت منه يعلمه عنها. من هي البنية؟ بعد ودك تعرف من هي البنية؟ ايه، انا راعي البيت ومفروض اعرف اسرار. اللي ثقيلة عليك هذه، ها؟ اسرار بيني وبين ولدك. صدقني ما اعرف. قالوا ما به عشق على السمع، قلت الاذن ترسل القلب والنار. وش ورا هذا القصر؟ ودي بشوفة الفارس المصيط اللي اسمه خلف، في خاطري اشوفه. وش هالطارية يا سعد؟ الإذن تعشق قبل العين نوبات،
وانا اريد تشوفه عيني. لو شفتي وش يفيدك من شوفته غرقة البحر؟ ما اريد تظل في خاطري شوفته. شوفي محيسن اللي قالت عنه ترفع. محيسن بالرباح؟ هذا انت تعرفيه؟ ايه شفته على عين الله وعلمته يقول الخلف اللي في خاطري. لا تتعبين روحك يا سعد، ما لك تطريق عليه. ليه يا ميثا؟ ليه تسدينها في وجهي؟ طعان ولد عمك واقفه بطريقك. طعان ما شوفه غير اخولي، ما شوفه راعي البيتي. بس هو المبدل، الوقت هيصير خير. المهم عندي اني اشوف خلف. يجوز ان شفته تزول الهواجيس اللي براسي له، ويجوز يزيد عشقك له. ما تقدرين تنسين، ترمين روحك بدروب المهالك. خلف هان؟ عمي ما هو بالديرة. ايه زين. تفضل تفضل تفضل. من الضيف يا شهاب؟ انا محيسن يا خالة. محيسن؟ عسى من شر يا ولدي. ما من شر يا خالة. في سالفة نسيت اعلم خلف بيها، وعاودت مشان اعلمه. خلف ما هو هان، لكن انت ما انت غريب. فوت فوت ارتاح. تفضل يا محيسن تفضل. مبروك الله يبارك لكم جميعا. مبروك مبروك. مشكور يا عمي ما قصرت. حب على راس نسيبك الجديد. مبروك عليك يا ذياب. الله يبارك بيك يا عم. شوف على وجه الخير ان شاء الله. مشكور وما قصرت. على راس الله يبارك. الف مبروك. الله يبارك فيك. على وجه الخير ان شاء الله. جعلها مبارك. الاسبوع اللافي ابشر. نجيك من بيت الشيخ غليمان لبيتك، ناخذ عروستنا ونمشي. ابشر تمون على رقبتي. ما قصرتوا، خلف الله عليكم. وعليك. يلا سلم عليكم جميع. سلم عليكم. هلا. ما قصرتوا يا رب. هلا هلا. سلم عليك. الله معاكم. حسن. اي يا ولدي. يوم شفته جفل قلبي من الخوف. طلع بي سالفه نسي علمك اياها، ورد لجلي علمك اياها. وش السالفة؟ بعده هضامها بصدره لك. زين وين هو الحين؟ هذاك هو. قصبة. هلا يا خلف. شلونك؟ ساك بخير؟ بخير يا مال خير. خير، وش السالفة؟ يا خالة، تراني أنا من جيت من أهلي ما أكلت شيء. غسل جوع. هزاد يوم، هزاد. مقواك يا محيسن. ما تريد نسمع سالفتك زين. أحضر لك زاد. هزاد يمه. اي زين. شو اللي رجعك يا محيسن؟ انت يا خلف. انا؟ اي انت يا خلف. في بنت من العرب تعشقك من السمعة وتريد تشوفك.
أنا هي البنية يا محسن. البنت اللي حكيت لك عن زينها وجمالها. سعدة. الله الله سعدة. وبيك بكرة تمشي معي وبعد بكرة تشوفها عند عين الماء. قوك يا عم. قويت. هلا حي الله. شلونك؟ عساك بخير. الحمد لله. الحمد لله دوم. وين دربك يا عم؟ يم عين الماء سقيش يا اخي. يم عين الماء. زين، وش رايك يا عم عاونك ووردن عنك العين الماء؟ عساك ما تدور شر عندي يا رجل. لا لا يا عم، الله يشهد علي ما ندور شر، ولاجل هيك خذ اقضوا هذه النيرات، خلهم معك امانه لين اعود لك بحلالك، يسون حلالك وزود بعد. اقضوا اقضوا. ابشر حياك الله. حياه ودو. الحين عطني عباتك وعقالك وعصاتك بعد. ابشر اري وجه الخير. اقضى هذه عباتي، خذها معك امانة ها لين عاود، وهذا عقالي. عطني عطني. شاه سداد طريقنا. هي هي يا راعي الشياه، ايش شياهك من هان؟ انت نبعدك عن الشياهي. ها الطريق وسع. هذا ما هو الشيء براعي الشياه. وانا اقول قم قم ايش شياهك من هان. وانا اقول ابعدن عنها ولا تقربن انها. أنا أعلمك شلون أبعدهن عن طريقي. هي لا تضرب الشاهي. أضربهن وأضربك معهن وأمنعك تقربهن. يلا أمشي من هان. من أنت لأجل تمنعين ورد الشاهي؟ من؟ أنا سعدة بنت خشمان يا قليل الفهم. يلا أرحل من هان. السموحة السموحة منك يا بنت الأجواد. يلا يا بنات. يلا وخر. تعالوا يا بنات. خبث خاطري، خبث الله خاطري. تعذر من شحين عرفتش من يكون هذا؟ ما شفناه قبل اليوم. يجوز ولد الشيبة راعي شاه، واليوم صرح أنا أبوه. فلحة روحي قولي لحنا قعدات على عين المطول النهار وما أريد أشوفها.
سعدة حرام، خطية أشياء ما يشربنا المال يوم طوله، ما يصير تجازي أشياء بخطر عيز. ينقلع، ما يهمني لا هو ولا أشياء. عليه القوانيصي دونك غلايا القرب جكاش وانا اعطيني مخاليصي. يا بنات أشياء عندهن الشيبة لحاله، وذاك الرجل ما هو عنده. وش هو؟ نادي الشيبة يا فلحة، ناديه. أنت يا عمي يا راعي أشياء، أقرب جاي. مروح لأهلي. وش صار؟ ما صار شيء، بس شفتها. شفت زينة يا خلف؟ اي بالله مزيونة. اسلم عليك. ما انت بزايرنا؟ النوبة الجاية. فمان الله. من هو الرجل اللي كان قاعد مع شياهك يا عم؟ ما عرفتنه. أنا قلت إنه ولدك. يا ليت عندي ولد مثله. أجل من هالرجل؟ هذا خلف راع الصيد. وشو؟ إي خلف راع الصيد. خلف؟ علامها سعدة. يا عم تعرف وين طريقه؟ ظنيته ابعد كثير. هو ليه اخذ اشياءك وقاعد مكانك هان؟ ما ادري عنه، نوه ركوبته واعطاني عباته وقال انا اسوق اشياءك العين. انت تعرفه؟ اليوم عرفته، كنت اسمع عنه وعن فعايله. زين يا عم سلم عليك. مع السلامه. راحت سعدة كودنها روحت ونست قربتها. أروح أشوفها. عوافي يا سعدة. وش تريد؟ أريد أحكي معك. مالك حكي معي، امشي بطريقك. أريد أقول لك اللي بخاطري. ما أريد أسمع شيء.
سعدة أنا أحبك. ابعد عن طريقي، لا فدهامتك بهالدية. زين زين، أنا مريد أحضر عرس ذياب وأنا معصوب الرأس. تدللي على قلبي مثل العسل. سعدة خذي القربة اللي خليتيها وراك. لا تواخذيني يا ميث، ما ادري وش صابك. انا اقول ليش وش صابك، انت صابك جنان. ايش اللي سويتي؟ البنات ظنن انك شاويانا خلف ولحقتي. ما قدرت الحقها، انا اخطيت معه. لا ما خطيتي، رجل متلطم وما تعرفينه وساد عليك الطريق. انا تمنيت شفته يمين وسعيت له، يوم شفته هتعارك معه وراح ولا شفته ولا ظنت يرجع. يرجع صدقيني يرجع، مثل ما لف النوبة الأولى يلفي نوبتين ثانية. وشلون يرجع يا ميث؟ وشلون من عقب ما لقى مني الشتيمة أقول لمحيس إني يروح له؟ أنا أروح له؟ يا ليت يا ميث، أنا مالي غيرك رفيقة عيني. ظنك ما يشعل عرس الذياب؟ ها؟ مدري. خلاص سلم عليك، فمان الله. اليوم شفت سعدة على عين الماء من حالها وما معها قرب. وإيش يعني؟ وإيش تساوي على عين الماء إن كان ما هي ورادة؟ وليه ما سألتها؟ وقفت ودحكي معها، تناولت حجر كانت ودها تفلق راسي بي. يا فضيحتك يا مخلب، لو سوتها بيك وحضرتها العرس وانت معصوب الراس. ما خلها ولزوم عارف وش كانت تساوي على عين الماء من حالها. ايه وانت وش لك بيها؟ شلون وش لي بيها؟ اريتها، انا اريتها. وان عرفت انها هويانا وتقابل هويها على عين الماء غير الضحب العرب. عيب هالهرجة مخلد، لا تزعل العم خشمان وطعان منك. ابوها ما هو داري بشي وطعان مرخى ذانه وانا مسكت. ودك تتهم البنت انها هويانا وتلتقي مع هويها؟ انها ما انطتك ريق حلو ولا لاغتك بالكلام. قلت لك انا هويانا اريدها. كنت ضام هالشي بصدري، خوفي من ذياب انه يريدها هو، وهذا هو ابعد والليله عرسه. طعان نسيته؟ ما له حساب عندك؟ طعان لا ما له حساب.
ولا نسائل به. لا وكاد صابك إهبال يا مخلد وكاد. سلم عليك. أمان الله. طعان مر على خلف يعزمه. ها اي وكاد راح اشوف ما احد لفانا منهم. الجماعه بعدهم جبارين والحزن بقلوبهم على جده. على القليل يتعذروا. الغايب عذره معه. صباح الخير يا عمي. صباح الخير يا هلا. عزاء خير. اشوفك ساري من الصبح ما هي عوايدك. انا يا عمي جيت اطلبك تسمح لي اتجوز سعده. ها كود انك قرت من ذياب ولا فيني من الصبح تطلب العرس. يجوز بس انا بخاطري يسل بيت واتعمرح بنت عمي. يا ويلي يا ستة. يا ويلي يا ويلي وش هذا البلل البلل بيه. وش هالصوت طعان يا عمي؟ اصلا خلافي من بيت الشيخ. اركب اركب شوف تامر تامر يا عمي. يا ستة يا ستة. وش في يبا؟ ما ادري وش هالصوت. ما ادري ودي اروح اشوف. وكاد العلم يا محيلان. ايه يا طويل العمر العلم وكاد.
البارع عرس ولده، واليوم سبحان الله أصبح ميت بفراشه. إنا لله وإنا إليه راجعون. رحمت الله عليك يا شيخ غنيمان، كان رجال غانم وصاحب شومات ومواقفة معنا ما ننساها، حنا لابد نعزيهم. حين ما جدي رحمت الله عليه ما حد جانا منهم، وخشمان أرسل ولد أخوه طعان، وانت قلت يا خلف كل شيء قرض ودين. يا الربع يا الربع، إن كان هم قصروا معنا وخطوا، حنا ما يصير نقع بالخطأ مثلهم، وأنا من رأيي نروح يمهم وناخذ بخاطرها. وشد أقول يا سلمان؟ سم طال عمرك. صم الله عداك، تروح أنت وعيدهم حلان تعزونهم. وانت يا طويل العمر، أنتم الثلاثة تسدون يا سلمان، وأنا بإذن الله عقب باكر أروح يمهم وأقوم بالواجب وعزمهم عندنا. ما يخالف طال عمرك، اللي ودك إياه يصير. إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله وصار، والموت حق. الله أعلم وش يكون الحال مع ولده. يا ابن غصاب، لا تخلي رعدك يسبق برقك، حنا هالحين لزوم نروح يمهم ونقوم بالواجب. أبوي مات الله يرحم، ومات زمانه معه، وحنا رجال اليوم. أنا أريدكم أنتوا تكونوا معي، ما أريد أحد من اللي كان يشور على أبوي يكون عندي. حنا لعيناك يا شيخ. السلام عليكم. عليكم السلام، حي الله. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام، حي الله، حي الله. أريدكم تجمعون رجال من خيرة فرسان الديرة، يكونوا عندي غبة طلب ويسوون اللي أريده. أبشر طال عمرك، حنا حاضرين باللي تريده. أنا من الحين معك، وعصاك اللي ما تعصاك. يا هذي علامك يا ولد أخوي، علامك تارك رجال واقفان. تعال تعال سلم عليهم وقعد معهم. ماني ضايق يا عم، صدري ضايق. اقعد انت معهم. حماي النظر ساعة الطير
تدخن وتخضع على أسبع الرجال يا كسبكم من ناح